بيمينه حد حديد صارم برء برأس داؤها الكفران مستمسك في دينه بجمالة حبل الإله دلاؤه الإيمان ولعهده أسدان ولعهده أسدان هم ردف له غلظ شداد شبلة شجعان إن كان غرك في حليم عمقه فالبئر تنزف ماءها الأشطان والبحر موج مده لا ينتهي إن لم تحاصر مده الشبآن والخيل قد جبلت جموح طبعها إن لم تروض طبعها الفرسان والمرء علم فطرة سنن الهدى ويزغه عن سنن الهدى شيطان والأرض مر للمليك وإن يمن يأتيه من أطرافها النقصان يا ابن الملوك الأولين وبصمهم قل ما تشاء فإنك السلطان واضرب بسيف الله كل إمامة تطوى على رأس بها شنآن واصنع سفينك باسم ربك من يرد يركب معك أو يغشه الطوفان.